السلام عليكم. القباج وفاء، رئيسه ديال التعاونية ديال المنتوجات الجلدية بجماعة المهايه. هاد التعاونية هي النساء قرويات اللي كيقوموا بهاد صناعة المنتوجات الجلدية كيف كتشوفوا، يعني كاين الشنطات، كاين البزيطمات، كاين المسائل هذه كلها منتوجات من صنع النساء القرويات. التعاونية اللي كتضم تبارك الله 28 امراة. وكان كذلك لا يفوتني ان اشكر هذا المعرض الجهوي ديال فاس المنتوجات الجلدية اللي عطى واحد الصبغه كبيرة للتعاونيه وغتعطي واحد النفس جديد ان الكل يبدع في المنتوجات الجلدية اللي تعطات لها واحد القيمة في ظل هذا المعرض هذا. كنشكروا الناس الساهرين على هذا المعرض هذا، كنشكروا كذلك رئيس الغرفة وكذلك جميع المسؤولين اللي ما شاء الله كنشوف هذا المعرض اللي هو ناجح بالنسبة لي انا، لان الجميع هنا كاين من جميع المدن مملكتنا المغربية الحبيبة، الكل هنا كيعرض المنتوجات ديالو، كاين مراكش، كاين تيزنيت، كاين المهايه، كاين مكناس، كاين فاس. ما شاء الله معرض يعني فعال ومعرض اللي غيعطي واحد الصبغه قوية وجديدة للمنتوجات الجلدية. فكنشجع الجميع انه يبدع وينتج ويعاون راسو، لان الصنعة راه كتعاون الانسان. وشكرا لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. معك المسمى الحاج سيف الدين من مدينة الرباط. كنشتغلوا في هذا الميدان ديال التصفير وترميم المخطوطات من منذ 75 الى الوقت الراهن، وشاركنا في عده معارض داخل الوطن وخارج الوطن، ومشينا نزلنا ودرنا. ودابا حنا علاش كنجيو لهنا؟ باش كنوريو هذا المنتوج ديال الحرفة اللي مهده بالانقراض، كنوريهم شنو هو التصفير. التصفير هو التجليد ديال الكتب. انا دابا تنخدم مع الجماعات ومع المحاكم، كنعمل لهم الارشيف، والجماعات كنصب لهم داك السجلات ديال الولادة والوفيات. كيجيو لهاد المعارض هادو باش كيبحثوا على هاد الاختصاصي باش يلقاوه في المعرض، لان دابا هاد الحرفة هادي ما كاينش، ولا بالخلاف ما كاينش. كنطلب من هاد الناس المسؤولين باش يشوفوا الخلاف لهاد الميدان اللي مهدى بالانقراض ما كاينش. دابا شحال من ادارة كتقلب على هاد اللي غيصاوب لها هادشي ما كتلقاش، يمكن لا تجي للمعرض، يمكن لا تلقى شي واحد ولا ما تلقاش. والحمد لله جينا لجهة فاس، هذه اول زيارة لجهة فاس، انا من جهة الرباط جيت لهنا، والحمد لله كاين اقبال وكاين واحد الصورة مزيانه. هذا عرس ديال الصناعة التقليدية فين كنبانوا وكيبان هذا المنتوج هذا، والحمد لله داز في حله جيدة، وباقيين الحمد لله داروا بهذه المبادرة ديال صاحب الجلاله ديال التغطية الصحية، الحرفيين كلهم استفدوا منها، والحمد لله هذا العام زعما الصناعة تطورات ما بقاتش بحال اللي كان، والحمد لله كنهنيهم. تحية خاصة من عند الحاج سيف الدين مدينة الرباط. السلام عليكم، حفيظة بومعيز من مدينة مراكش، من طريق اوريكا. صراحة هاد البقايا اللي تيشيطوا من الجلد هما كيرميوهم، ولكن حنا بحكم درنا واحد ال formation على البيئة، هذاك الشيء اللي كيرميوه هما حنايا ولينا كنجمعوه، تنديروا بحال داكشي تاع ال recyclage، كنجمعوا دوك البقايا اللي تيبقاو للناس تاع الجلد وكنخدموهم حنا، كنديروا منهم الزربيه، كنديروا منهم الصنداله، كنديروا منهم بزاف د الحوايج. المهم البيئة ما تلوثش، حنا كنخدموا عليها، بالخصوص المراة القرويه من الناس ضحايا الزلزال هما اللي كيخدموا هذا الشيء تاع هاد الزربيه اللي الصراحة بدعنا فيها. اول وحدين حنا خدمناها هما التعاونية تاعتنا، تعاونية ليلى موض هي اللي خدمات الزربيات ال cuir، وبحكم الخدمة ديالي صيفطها لهم وعجباتهم وعيطوا عليا جيت شاركت في هذا المعرض تاع مدينة فاس. اول مرة كنجي لمدينة فاس وجيت نعرض فيها اليوم، وشكرا لهذه الجريدة اللي جات صورت مع المراة القرويه تنحيوها، وشكرا لك بزاف. غرفة الصناعة التقليدية تاع مدينة فاس اللي صراحة رحبوا بنا بواحد الترحاب ما نقولكش، بارونا بداك الشيء اللي داروا لينا، زعما شكرا لهم، شكر خاص للسيد الرئيس ولا النواب اللي معاه ولا الناس تاع مدينة فاس كاملين بدون استثناء على الاستقبال تاعهم. والصراحة كلشي عطاوه لينا مزيان، لا من لوطيل لا من الاكل لا كلشي عندهم تبارك الله عليهم، الله يحفظهم والله ينصر سيدنا. السلام عليكم. تعاونية الطرافي المصنوعات الجلدية الجهة الشرقية، كننتجوا هذا الصنع بيدنا هذا الجلد وكنخدموا هذه المسائل. كنبيعو ونشريو مزيان، يعني الحمد لله عليها ساعة، الخير موجود، البركة موجودة. ما كاين شوية نتاع المنافسة، وكاين كلشي كيمشي على الجودة. إلا كانت الجودة عندك كلشي هو اللي كاين. كنشكروا هاد الناس المنظمين اللي داروا لنا هاد الاخر عليه، كنحركوا فيها المسائل، كنبيعوا شوية الجودة ديالنا، كنبيعوا شوية المنتوج. هاد الناس الله يكثر خيرهم اللي كيتهلاو فينا، والمبيت والماكله، الناس كيقدرونا وكيكبروا بينا، الله يكبر بيهم. زعما هاد الناس كاع ما نعزلوش فيهم، يعني كلهم كل واحد باسمه، ما كان نديروا لا هاك ولا هاك، حنا كلهم ديالنا وكلهم كيتهلاو فينا. شي عقولات ولا شي هضره اللي ماشي في المستوى ولا شي حاجة، كل حاجة في المستوى ديالها، غادية في المستوى ديالها، لا في التسيير، لا في التنظيم، لا في المبيت، لا في المعيش، لا في كل شيء. داك الشيء مزيان، الله يكثر خيرهم. وكنشكروا جلالة الملك، الله ينصرو ويطولنا في عمره ويشافيه ويعافيه لنا، والله يخليه لنا تاج على ريوسنا. السلام عليكم. توجهنا مع سيدي ب stand ديال دي ارت اللي هي تعاونيه، نعم سيدي، كتخدم الجلد. وهذا العام داروا معايا واحد ال collaboration اللي هي انا designer جوهر هذا الرسم، المسائل les accessoires de mode et la mode. وهاد الناس هادو اللي هما التعاونية اللي انا منخرط فيها طلبوا لي من هذا العام باش ندير لهم واحد ال collection ديال africaine، على قداش انا تنخدم غير المسائل الافريقية من نهار سيدنا. حنا باش collaboration sud sud gagnant gagnant، احنا خدامين مع سيدي، وهذا هو ال résultat ديال هذه الخدمة اللي خدمنا كما تتشوفوا. هو في الحقيقة الله بالنسبة للخدمة كل شيء موجود في المغرب، الجلد كاين والصناعيه كاينين، و l'Afrique حتى هي راه كتمتعنا بهاد التوابات اللي كتشوفوا، 100% قطن، قطن افريقي وتقليدي. وتنخدموا ثاني بالرافيه. اللي خاصنا هي les accessoires، هما اللي خاصنا، هما اللي ما تلقاوش مزيانين. الا كاينين les accessoires غادي نخدموا مزيان. و تنشكر هاد الناس على هذا المعرض اللي داروا، هاد المبادرة هادي، استقبلونا مزيان. حنا جينا من مراكش لهنا لفاس، الناس ديال فاس استقبلونا مزيان ووفروا لنا جميع المسائل، لا من السكن ولا من الاستقبال، لا تبارك الله عليهم، ما عندي ما نتسالهم، مرحبوا بينا مزيان وتهلاو فينا. ايوا تنتمنى الله يكون الزائر حتى هو يلقى داكشي اللي بغا ويلقى، تبارك الله هادشي راه متنوع، جميع المناطق المغرب راه ممثلين هنايا وجميع الصناعيه. وتنشكركم جزيل الشكر اللي عطيتونا الكلمه، شكرا جزيلا.